شنو اكل بيومي؟ عندنا بيض وتوست، بس اليوم البيض مو boiled، بيض scrambled بدون دهن. انا بالشغل اكل تصبيره لين طالعه برا، راح اكل هذه granola bar نفس مالتي، هذا اللي انا عندي اياه بالبيت موجود هنا، هذا نسكافيه كوري. Okay، طبعا رحنا ال Japanese barbecue، مو Korean barbecue، Japanese barbecue. Guys، الاكلة كانت كلش طيبه، بس طبعا اني اكلت اقل من قبل بهوايه. كل شي كان طيب، بدنا نودلز، زلاطه، كالاماري، واكيد بدينا نشوي، حتى هم ذرة هم اكو. اللحم كان كلش طيب، كله لحم بقري ودجاج، كلش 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 طيب. وهمين كان اكو ice cream بال menu. لكم بعد ما نخبص نرجع لحالاتنا القديمة؟ No. Okay، راح ناخذ ال fiber. مش نعسانة، وحقيقة اني اصلا نسيت اخذ ال fiber من وقت. حاليا الساعة ب1:30 بالليل واني دا اخذ ال fiber ونفسه هو باعو. وهذا كان فيديو لليوم، اشوفكم فيديو ثاني. Bye bye bye.